Voilà رانا في الحراش. لازم نضربو نور عندنا الميرابح كي نجو الحراش. السلام عليكم الميرابح. وعليكم السلام. واش راك تبريكولي تما؟ ها؟ بدات تشرق الشمس. سر المهنة. سر المهنة. غتعطيني دواء؟ نعطيك دواء بإذن الله خويا سيدي. دواء تاع شغل diarrhée تاع digestion. كلش خويا. يكون الزق هذاك ماشي مديجيري مليح و المصرعان ال bouchon. خلاص عطينا نجربو. عندنا طيره بواحد l'indigestion ما عجبتنيش، والريحه تاع البوراز ما نحكيلكش. واحد قال لي كيف عمي ربح المصرع، قلت له المصرع باك وين يدي المصرع؟ المصرع الماكلة هادي راه يدي 90% الكبده راه يدي 90% تجي من المواكل من الماكلة. فهمتي علي؟ Oui. والكبده كي تسنباخ لداخل، كاين الكبده اللي تسنباخ à l'intérieur على الداخل ما تبلش، وكاين الكبده اللي تحبط. الكبده كي تحبط واش يدير المصرع؟ لازم يتنفخ. والكبده تحبس، ومن داك واش يصرا كيما راهم يقولوا ال bouchon de sexe، الزبل هذاك يريح كاع في السكس. هذوك c'est des champignons. يريح حتى من الزوج. Les champignons هذوك. ما ينجمش ياكل الزوج يبدا يتلاما. ما يقدرش يزق ثاني. يبوشيو له les champignons. المهم خلاص اتهلا. سوق الببغاء المنقار المنحني perruche انجليزي. هاي صور فيه خليه ينقي روحو. الله يبارك. شحال راهي الحبة؟ 500 الحبة. 500,000 الحبة. هادو صغار هادو les jeunes. لا خلاص بداو يولوا دواء. بداو يوجدوا. بداو يوجدوا. الله يبارك. عاود لونسي لنا رقم الهاتف. 0552 52 62 30 07. حراش. مرحبا بك صحة. والهوغو شحال دار اليوم؟ 450,000 الكوبلة. الله يبارك. perruche hogon maure. الله يبارك. وال calopsitte 450 حبة. كاين 350 وكاين 450 calopsitte. حراش اليوم. مرحبا بكم. سوق ال perruches. الله يبارك. هادو ما على بالي ولا rainbow ولا ربي يعني. شحال طالب فيهم كوبلا هادو؟ كوبلا normalement. لا كوبلا مالي فاهم. 250,000. الله يبارك. رقم الهاتف عنده؟ رقم الهاتف؟ الا حبيت. مهتم يتصل. مهتم يتصل. ماذا بينا نبيعو direct لا رقم الهاتف. ماشي مشكل، اتصل بالسوق. بارك الله فيك. يعيطوك يساوموك على كل حال. صباح الخير خويا. نعاودو نولوا لك. ولي يوم صح عنده هكا ينخلع زعما كي خلاص كاين. شحال عنده هذا عندك؟ عنده عام كاجا. عام كاجا وراك منحي له جناحته. ماشي منحيين خويا. وفارغ وفارغ في الوسط. ويطير هكذا. لازم هذا ما يهربلكش. تاع dressage. كاين هذا ال dressage. الله يبارك. كابوني وين حولو كاع. على كل حال ما شاء الله. شحال طالب فيها هذا؟ انا عطاوني 7.5. عطاوك 7.5. الله يبارك. Numéro التليفون عنده؟ كاين. شحال numéro تاع خويا؟ 07 07 91 91 24 24 57 19 19. حراش toujours. انا نجي للحراش صالح حبي يجي للدار. واش نجي برج الكيفان. برج الكيفان Exact على لساني زعما. مرحبا بكم مهتم يتصل. بارك الله فيك حبيبي. سلمك خويا. ربي يجيب الصوت. هذا هو ال mâle. الله يبارك. Face white. ال mâle face white وال femelle perlée وقيلا. Perlée. شحال راك دير كوبلا هكذا؟ دايرهم 1200. داير لهم 1200، 12000 دينار جزائري. numéro التليفون كاين؟ ما كاش. ماشي. اتصلوا بالسوق. اتصل بالسوق. عندي كوبلا واحدة. الله يبارك، ماشي مشكل فيه. الله يبارك. inséparable opaline هكذا. طيب، كاين كوبلا لهنا، شحال الحبة راهي؟ 4.5 جملة اخونا. 4.5 جملة للحبة، 4.5 للحبة جملة، ما شاء الله. الله يبارك. surtout la couleur هادي ما شاء الله. pistache. ثلاث orange. كاين numéro تليفون؟ لا اخي، اسمح. اتصل بالسوق. بارك الله فيك حبيبي. كوبلا هادي اللي من تحت؟ لا لا. لا، من تحت هاي في جادو. ال vert وال bleu مليح. الله يبارك. هادو فراخ تاعهم، هادو les jeunes تاعهم. بارك الله فيك. شحال دير كوبلا هكذايا؟ كوبلا ديك نديرهم 550، فروخه 200. 200000 الحبه. فروخه والاخرين 550. 550 كوبلا ال rose والفروخه تاعهم 200000 حبه. الله يبارك. مازالهم في سقاط. 3 شهور. عطينا برك numéro تليفون. 05 56 77 00 68. الله يبارك. حراش toujours. بارك الله فيك. صح اخويا. Femelle mutation diamant gold وال mâle تاني jaune. الله يبارك. شحال سوموك فيهم؟ 2021 تاع اسبانيا هادوما، تاع الجزائر local. الله يبارك. numéro التليفون عندهم؟ ما كاش رقم الهاتف. اتصل بالسوق. بارك الله فيك عمي. A few moments later. رقم الهاتف كاين؟ شحال خويا؟ 07. 07. 75. 75. 61. 61. 02. 02 15. حراش toujours. الجزائر العاصمة. بارك الله فيك حبيبي. مهتم يتصل. مالا يا. الله يبارك. هاو ال mâle تصفر مليح. اي والله. الله يبارك. بارك فيك يا. وبلا calopsitte واش عندنا؟ perlé وهذا perlé وإيزابيل. وايزابيل. الله يبارك. شحال سوموك؟ عطوني 7.5. عطاوك 7.5 كوبلا هادي. الله يبارك. numéro التليفون عندهم؟ شحال؟ 05 50. 05 50. 62. 62. 70. 70. 14. 14. سيدي موسى. سيدي موسى. مهتم يتصل. الحراش مكتظ على اخره. الله غالب، نحبوا الضيق. هذيك الدخلة برك لي تسع كاين. هاوليك لي تسع، خلاو كاع لي تسع هذا وقعدوا عند الباب.